اهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد كيف العادة. اليوم باش نحكيو شوية على مباراة الكلاسيكو اللي انتصر فيها النادي الرياضي الصفاقسي على الترجي الرياضي التونسي بنتيجة هدفين مقابل صفر. بور كومونسي نبداو بلي فورماسيون رونترون دي دو زيكيب. بالنسبة للترجي لعب بالأربعة ثلاثة ثلاثة، لكن لهنا اون بارل دو فون اي نون با لا فورم. يعني الترجي لعب بالأربعة ثلاثة ثلاثة التقليدية الكلاسيكية نتاعو، لكن افيك كيلكو ريكتيفيكاسيون. بن حميدة ارير غوش في عوض الياس الشتي بعد لا بون بريستاسيون اللي عملها في مباراة الرجيش في مباراة بنقردان. الشعباني عطاه بلوس دو شانس. مرزوق يلعب كمهاجم صريح لأول مرة فيو للفورما وفيو لانه في التروا ماتش معناها لي تروا درني ماتش قاعد يمركي قاعد قريب برشا من الكاج. عبد الرحمن مزيان على الكولوار دروا، يعني كانت فما تحويرات على تشكيلة الترجي لكن بنفس الرسم التكتيكي المعتاد على معين شعباني، عكس النادي الرياضي الصفاقسي اللي بوتيتر معناها انيس بوجلبان في اعتقادي الى بري بوكو دو ريسك. لعب افيك دو ميليو تيران معناها اللي عندهم طابع هجومي اكثر، عندهم ان اسبي اوفنسيف اكثر منه ديفونسيف، اللي هما كينغسلي سوكاري ووليد القروي افيك معناها محمد علي منصر صانع العاب. بوتيتر اشراك منصر دي الديبو بور اكسبلواتي لي زيسباس اونتر لي لين، يعني نعرفوا لي زومبلاسمون لي ديبلاسمون اللي عملهم لي زابيل دو بال اللي عملهم محمد علي منصر اونتر لي لين، يعني بين خط وسط الميدان وخط دفاع الفريق المنافس يعملوا الفارق، يعطي اكثر حلول الحامل الكرة في فريقه. خط الدفاع كان متكون من نور زمان زموري وعلي غرام في البداية، من بعد دخل أحمد عمار. بتاتر أنا فاجأني دفاع النادي الرياضي الصفاقسي لأنه ديو اللي لعب اليوم في لاكس سنترال براتيكمون أول مرة يلعبوا مع بعضهم، لكن كان كومباكت وكان سوليد خط الدفاع بتاع النادي الرياضي الصفاقسي وقدم مباراة كبيرة. بالنسبة للشوط الأول مريناش حاجة كبيرة سور لونسومبل مي دو زيكيب. ضغط النتيجة بتاتر كان مكبل الملاعبية، دخلوا كريسبي شوية. اللاعب يعني انحصر في وسط الميدان، ضغط عليه لي ديوال اتليتيك لي ديوال فيزيك، رينا انجاجمون يعني تريز اكزاجيري من لي دو زيكيب. نادي صفاقسي سجل هدف مباغت يعني في 40 مينوت دو جو، يعني مباغت راهو مش تحامل على النادي الرياضي الصفاقسي بكل موضوعيه وبكل حياديه، يعني الهدف كان مفاجاه، كان مباغته نوعا ما، لانه كيف نشوفوا لي ستاتيستيك نلقاو ايمن دحمان ومعز بن شريفيه اون فاكونس، يعني حتى لدقيقه 40 زيرو اري لي دو غارديان، يعني اللعب كان منحصر ومنكمش في وسط الميدان. الهدف مسؤوليه مشتركه ما بين معز بن شريفيه وحمدي النقاز، لانه لي فوندامونتو دو لا ديفونس تقول انك لما تكون اون كوفرتور دياغونال والكره في زون سنترال وقدام الكاج، يعني لا بريوريتي انك تخرج الكره تبعد الخطر على الكاج نتاعك. اوسي معز بن شريفيه يتحمل مسؤوليه، لانه لما الجارديان لما يخرج من الكوم تاعو ما تخرج الا ما تكون سوري سارتان ا 99% اللي انت توفا كابتي لا بال، غير هذا ما تخرج. بالنسبه للشوط الثاني النادي الرياضي الصفاقسي لعب بطريقه ذكيه برشا. سيت اون استراتيجي كي مارشي بالنسبه لانيس بوجلبان، قعد يلعب عالي، ضغط بشكل مستمر على الترجي في نص ملعبه، الى بلوكي لي سورس دو لا بال لي جوار كلي في الاسبيرونس كو سوا محمد علي بن رمضان والا غيلان شعلاني اللي سونسي انهم يخرجوا الكره ويدرجوا بها، كانوا براتيكمون اون ماركاج انديفيدويل في وسط الملعب، رينا المان تو مان في اكثر من مره، وهذاك اللي خلى النادي الرياضي الصفاقسي يتفوق على الترجي برغم انه الاستحواذ كان عند الترجي، الا انه التحكم في النسق كان للنادي الرياضي الصفاقسي. هذا من جهه. من جهه اخرى نقولوا انه الشوط الاول شوط اللاعبين، الشوط الثاني شوط المدربين. معين شعباني صحيح عمل تغييرات بحثا على العوده في النتيجه، مي إن با ريكتيفي لو تير، يعني خروج كوليبالي من المفروض انه يدخل صانع لعب، دخل مالغري سا هو دخل فاروق الميموني، رجع حمدو الهوني كصانع لعب. حمدو الهوني قلناها اكثر من مره ما يقدرش يلعب كصانع لعب في وسط الملعب، لانه سي ان جوار ديسباس، سي ان جوار دو بيركوسيون، ما يلقاش راحته لما يلعب في وسط الملعب ويخسر من 40 حتى 50% من امكانياته، وهذاك اللي صار في الشوط الثاني. بالنسبه لعلي المرزوقي انا شخصيا كنت مفضل انه يكمل مباراه كراس حربه، لانه طه ياسين الخنيسي كيف دخل ما عملش حاجه كبيره، ما غيرش حاجه كبيره في هجوم الترجي، لانه هو بيدو يمر بفتره خايبه. يعني انا كنت مفضل انه معناها علي المرزوقي يمر فتره باهيه، سجل في اخر 3 مقابلات انه يقعد يكمل هو المباراه، بما انك انت معناها كمدرب معناها خيرت انك تتخلى على محمد علي بن حموده وكان اورليست في المقابله هذه. بالنسبه لانيس بوجلبان نجح نسبيا او نيفو جيستيون دو ماتش، نقول نسبيا لانه عندي احترازات على خروج سكري.
لأنه السكري كان يتحكم في النسق، كان يساهم في الخروج بالكرة، ينوع في اللعب، براتيكمون كان الليدر في وسط ميدان الفريق. يعني حتى لما يكون مش في افضل حالاته سكري، من المفروض ما تخرجوش هكاك في توقيت مبكر نوعا ما، كان ينجم يعطيك حتى لل 75 80 دقيقه لعب. لانه بخروج سكري الترجي مسك اكثر بزمام الامور، تحكم اكثر في اللعب، سيطر على وسط الميدان، ضغط اكثر على النادي الرياضي الصفاقسي، وخنقوا في مناطقه يعني 5 6 دقائق متتاليه. برشا شارج كان على الدفاع النادي الرياضي الصفاقسي بعد خروج سكري. الهدف الثاني بالنسبه للنادي الرياضي الصفاقسي جاء على بهتة دفاعية من الترجي. نعرفوا أنه في أواخر المقابلة بتقدم التوقيت الترجي ينزل أكثر القدام، التود كونسنتراسيون يبدأ يتيح، بهتة دفاعية، روتري محمد سولا كينغسلي إيدو. بعد الهدف الثاني تقريبا انتهت المقابلة في اعتقادي أنا، الترجي خرج من المقابلة، أصبح يلعب لو جو ديريكت اللي ما يتمشاش مع إمكانيات الملاعبية متاعو. النادي الرياضي الصفاقسي كمل المقابلة بكل أريحية، ملقاش صعوبات لأنه الترجي دخل في جو ديريكت، وهذا ما هوش لعب الترجي. هذاك علاش النادي الرياضي الصفاقسي ما لقاش صعوبات كبيره بعد الهدف الثاني، وقعد يجري في المقابله حتى صفاره الحكم امير لوسيف اللي كان ممتاز وممتاز جدا اليوم. اجمالا كانت مقابله محترمه، النادي الرياضي الصفاقسي كان افضل، نجم نقولوا سي ماتش موديل، سي ماتش روبير بالنسبه للنادي الرياضي الصفاقسي. فما عده نقاط ايجابيه اللي نجم يبني عليها الفريق في المستقبل القريب. مي انا ديما نقول النادي الرياضي الصفاقسي يلزمو من غدوه يخمم في المستقبل، ينسى المقابله هذيا، ils doivent pas s'affoler، ديما بيي سور تير، لانه الفريق عنده معناها دوتر ايشيونس تري امبورطون يستناو فيه، خاصه لو ديرني تور اليميناتوار في كاس الكاف اللي باش يدخل بيه الفريق لدوري المجموعات، مباراه تعطيه معناها بوفي دوكسيجين. الترجي عده نقاط للمراجعه، خاصه على مستوى الدفاعي، الترجي ناقص برشا خدمه، ومش بالمستوى هذايا الترجي باش يعمل حاجه كبيره في دوري الابطال. هكا نكون وصلنا لنهايه موعدنا لليوم. في الختام ما بقى لي كان نقول لكم تحياتي انا محمد العيادي، وشكرا على حسن المتابعه والاهتمام. نتقابلوا في مواعيد رياضيه لاحقه بحول الله تعالى.